الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. الوحدة الثامنة لطلاب اللغة الإنجليزية 1 في الانتساب بعنوان History and Culture. History بمعنى التاريخ و Culture بمعنى الثقافة أو الحضارة. الناحية القواعدية أو الناحيتين قواعديتين عندنا في هذه المحاضرة. الناحية القواعدية الأولى طبعا هي Past Simple of be، هو الزمن الحاضر البسيط لفعل الكون be. ولكن قبل البدء بالتعريف الزمن الحاضر البسيط للفعل be، يجب أن نتعرف على كيفية أو لماذا نستخدم أو في أي حالات نستخدم الزمن الحاضر البسيط، الماضي البسيط. الزمن الماضي البسيط يستخدم لكي نتكلم عن الأشياء التي حدثت، يعني تمت وانتهت. حدثت يعني تمت وانتهت. happened at a specific time. specific time لازم نخليها في بالنا دائما عند التحدث عن الزمن الماضي البسيط. a specific time يعني وقت محدد أو وقت معين في الماضي. معنى هذا الكلام أي جملة بتكون عندنا في الزمن الماضي البسيط لازم يكون معاها إما تحديدنا لوقت حدوث الفعل، كأن نقول مثلا yesterday بالأمس، last week الأسبوع الماضي، last month الشهر الماضي إلى آخره، أو أن يكون سياق الماضي واضح من المحادثة أو الجملة على الشكل التالي. مثلا I was at the university last week. معناها كنت في الجامعة الأسبوع الماضي. طبعا last week الأسبوع الماضي هي specific time، هي الزمن أو الوقت المحدد. لو جيت أنا سألت سؤال مثلا where were you last week، أين كنت الأسبوع الماضي؟ بإمكاني أجاوب I was at the university، كنت في الجامعة. لاحظوا أنه في الجملة الثانية ما ذكرت عبارة last week بسبب بسيط، هو أنه ضمن المحادثة ضمن السياق عبارة last week موجودة. عبارة last week أو الزمن الماضي البسيط موجودة، وبالتالي ما في داعي أرجع أكررها مرة ثانية. نعود للفعل be. الفعل be في حالة الحاضر هو am، يستخدم مع الضمير I. في حالة الحاضر أيضا is، يستخدم مع الضمير he she و it. والفعل are في حالة الحاضر يستخدم مع we you و they. الفعل be في حالة الماضي be هذه in the present في الحاضر، والفعل be in the past في الماضي. الفعل be في الماضي زي ما احنا شايفين هنا الام والاس شكلها واحد في الماضي هو was، وبالتالي تستخدم مع I he she و it. والR شكلها واحد، طبعا شكلها في الماضي هو were، يستخدم مع we you و they. we you و they. فشكل الحاضر أو شكل الماضي البسيط من الفعل be هو was مع الضمائر I أنا، he هو، she هي، و it هو وهي الغير العاقل، أو ما يعادلها من أسماء علم. were مع we you و they في الماضي البسيط أو ما يعادلها من أسماء علم. طبعا في حالة النفي نقوم باستخدام was not أو were not. كمثال I was not at home last weekend or last week. They were not at the university last week. طبعا في حالة اختصار
was مع not تصبح wasn't، وبحالة الاختصار were مع not تصبح weren't. طبعا هذه النقطة القواعدية الأولى. حيلي إن شاء الله في الوحدة القادمة شرح أكثر عن الزمن الماضي البسيط، ولكن ننتقل للنقطة القواعدية الثانية في هذه الوحدة، هي استخدام could و couldn't. طبعا could و couldn't هي الماضي من كان. نقول I can swim، I can swim أستطيع أن أسبح. I could run fast when I was young، كنت أستطيع الجري بسرعة عندما كنت شابا. أوكي، أو استطعت الجري بسرعة عندما كنت شابا، معناها الحين لا أقدر على الجري بسرعة. وبالتالي القاعدة من استخدام could هي استخدام للتحدث عن ability القدرة كما ذكرنا سابقا، و possibility الإمكانية، ولكن في الماضي. على سبيل المثال in the past في الماضي only some people could read and write. في الماضي فقط بعض الناس استطاعوا الكتابة والقراءة. Only some people could read and write. فقط بعض الناس استطاعوا القراءة والكتابة. جملة أخرى my grandparents could walk to their work. Now we usually drive to work. My grandparents أجدادي أو جدي وجدتي إلى آخره could to work استطاعوا المشي إلى عملهم، بمعنى أنه كانوا صحتهم تسمح لهم بالمشي إلى العمل. Now الآن we usually drive to work عادة ما نقود السيارة إلى العمل. طبعا كما ذكرنا سابقا بالنسبة للمودل verb، هذه يعني نلاحظ أن بعد الفعل could الفعل الرئيسي walk لا يحوي على s، لا يحوي على ed، لا يحوي على ing، وبالتالي كل الأفعال بعد could تأتي بصيغة المصدر مجردة من أي إضافات، مجردة من الاس، مجردة من ing، مجردة من ed، لأنها تأتي في صيغة المصدر infinitive. okay. بعض المفردات في هذه المحاضرة، مفردات تتعلق بالمباني buildings، عندي كلمة courtyard معناها الساحة، door باب، entrance مدخل، furniture أثاث، garden حديقة، gate بوابة، ladder سلم، lift مصعد، طبعا بالإنجليزية الأمريكية elevator هو المصعد، painting لوحة مرسومة، roof سقف، room غرفة، stairs درجات، wall جدار، window نافذة. عندنا طبعا بعض الأشياء الأجسام التي بإمكانها أن نصفها بصفات describing objects وصف الأشياء. circle دائرة، circular دائري، heavy ثقيل، length
طول. light خفيف. long طويل. metal معدني. narrow ضيق. plastic بلاستيكي. rectangle مستطيل. short قصير. square مربع. طبعا square تجي صفة وفعل. weight وزن. wide عريض. width عرض. wood خشب. wooden خشبي. lengthen كفعل بتجي بمعنى يطيل. to lengthen. to weigh يزن. widen يزيد عرض، يزيد من عرض الشيء. طبعا في عندنا في هذه الوحدة نص قراءة عن مدينة تركية قديمة نستخدم فيها صيغة الماضي. طبعا النص بعنوان Çatalhöyük اسم المدينة. Çatalhöyük now in Anatolia Turkey، وهي الآن موجودة في أناطوليا في تركيا. was one of the world's first cities، كانت من إحدى أوائل المدن في العالم. In fact many people think it is the oldest city، العديد من الناس يعتقدون أنها المدينة الأقدم. It was an important and busy place for 2000 years، كانت مكانا مهما ومزدحما أو مشغولا لمدة 2000 سنة، من حوالي 7000 قبل الميلاد إلى 5000 قبل الميلاد. From about 7000 years BC، BC معناها before Christ قبل المسيح، to 5000 years BC. Compared with today's cities، وبالمقارنة مع المدن الحالية، it wasn't big، لم تكن كبيرة. In 6250 BC، في قبل 6250 سنة قبل الميلاد، there were only about 6000 people there، كان فيها حوالي 6000 شخص فقط. The people were، we believe، الناس كانوا كما نعتقد kind and peaceful، لطيفين ومسالمين. Many of the people were farmers، but the city was also a center of trade and ideas. العديد من الناس كانوا مزارعين، ولكن المدينة كانت أيضا مركزا للتجارة والأفكار. Çatalhöyük was rich and well organized، but life was very short. مدينة çatalhöyük كانت غنية ومنظمة، ولكن الحياة فيها كانت قصيرة. An average age of 34 years for men and 29 years for women، كان معدل العمر 34 سنة للرجال و 29 سنة للنساء. Women were important in this city، النساء كن مهمات في هذه المدينة. Many in high positions، العديد منهن كنا في مراكز عالية. And there were a lot of special goddesses، وكان هناك العديد من الإلهات الخاصة، طبعا كونها مدينة وثنية. There weren't any streets in the city، لم يكن هناك أي شوارع في المدينة. Most of the houses were around a central courtyard، معظم المنازل كانت تحيط بساحة مركزية. There weren't any doors in the houses، لم يكن هناك أي أبواب في البيوت. There was an entrance to each house through a hole in the roof and down a ladder. كان مدخل لكل بيت through a hole in the roof، عبر فتحة في السقف ونزولا على سلم. Inside، في الداخل، there were paintings of animals and peoples on some of the walls. في الداخل كان هناك رسومات للحيوانات والبشر على بعض الجدران. طبعا ناخذ التمرين اللي وراها. طبعا use the words in the box to complete this summary of the text. استخدم الكلمات في المربع لإكمال
هذا الملخص عن النص في الأعلى. farming زراعة. good جيد. population تعداد سكاني. place مكان. unusual غير اعتيادي. Çatalhöyük was an important about 8,000 years ago, when the was about 6,000 years ago. Okay, when the was about 6,000. It was one of the first communities and also important for trade. Life was for the people here, but it was also short. The people's homes were but comfortable. طبعا الفراغ الأول. Çatalhöyük was an important place about 8,000 years ago. كانت مكان مهمًا منذ حوالي 8,000 عام. When the population was about 6,000. عندما كان التعداد السكاني حوالي 6,000 شخص. It was one of the first communities and also important for trade. كانت one of the first farming communities, واحدة من المجتمعات الزراعية الأولى, and also important for trade, وكانت مهمة في التجارة. Life was good for the people here. كانت الحياة جيدة للناس هنا, but it was also short. ولكنها كانت قصيرة أيضا. The people's homes were unusual غير اعتيادية, طبعا بسبب تصميمها الغريب, but comfortable, ولكنها كانت مريحة. طبعا بهذا تكون نهاية المحاضرة الثامنة. شكرا لكم.